السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نتكلموا على الزمن ديال لو بريزون، زمن الحاضر. لو بريزون أغوتونير، يعني بحال شي قواعد أساسية خصنا نعرفوها. أغوتونير il y a 9 pronoms personnels sujet. أول حاجة خصنا نعرفوها هي أن كاين 9 ديال الضمائر ديال الفاعل. 9 pronoms personnels sujet اللي هما je, tu, il, elle, on, nous, vous, il avec s, elle avec s. je الضمير ديال المتكلم أنا سواء كان مذكر ولا مؤنث. tu هو أنت ولا أنت. il هو، elle هي. on هذا ان بيرسونيل بصفة عامة. nous نحن. vous أنتم ولا أنتما ولا أنتن من واحد الجماعة يعني قدامي. il avec s هم جمع المذكر الغائب. elle avec s هن جمع المؤنث الغائب. دي الحاجة الأولى. الحاجة الثانية il y a 3 types de verbes. كاين 3 الأنواع ديال لي فيرب. كاين برومي جروب، النوع الأول برومي جروب. برومي جروب كما كتشوفوا هو اللي كيسالي ب او ار سوف الي، ما عدا لو فيرب الي. لو فيرب الي ولو انه كيسالي ب او ار هو ماشي برومي جروب، مازال من بعد غنعرفو علاش. عندنا واحد جوج ديال لي زيكزامبل بحال ديسيني، هو ديسيني برومي جروب عنده او ار. فواياجي حتى هو برومي جروب عنده او ار. الوغ برومي جروب هو اللي كيسالي ب او ار باستثناء لو فيرب الي. دوزيام جروب كيسالي ب اي ار بحال فينير، بحال غومبلير. تخوازيام جروب كيسالي ب ار او بحال اتوندر، ديسوندر. ويقدر يكون كيسالي بواغ او اي ار بحال فواغ، بوفواغ. ويقدر يكون كيسالي بواغ افيك او اي ار او بحال بواغ، كخواغ. ويقدر يكون كيسالي ب اي ار، هذه اكسبسيون حالة خاصة. اي ار يعني بحال الدوزيام، بحال بارتير، تونير. هادو كلهم ديال التخوازيام جروب. الوغ كاين برومي جروب، كاين دوزيام جروب، كاين تخوازيام جروب. برومي جروب كيسالي ب او ار باستثناء الفيرب الي. دوزيام جروب كيسالي ب اي ار. تخوازيام جروب كيقدر يسالي ب ار او ولا بواغ ب ار ولا بواغ ب ار او ولا ب اي ار. لو فيرب سو كومبوز دو دو بارتي. لو فيرب الفعل كيتكون من جوج ديال الاجزاء، لو راديكال بلس لا تيرمينيزون. الجزء الاول هو لو راديكال. لو راديكال هو الاصل ديال الفعل اللي ما كيتغيرش في الضمائر كاملين. والثاني لا تيرمينيزون هي اللي كتغير على حساب السوجي، على حساب داك لو سوجي اللي عندنا. لو راديكال reste invariable pour tous les pronoms personnels sujets. هذا هو اللي قلت. لو راديكال يعني الاصل كيبقى انفاريابل. انفاريابل يعني لا يتغير بالنسبه لتو لي برونون بيرسونيل سوجي، لجميع الضمائر ديال الفاعل. لا تيرمينيزون change selon le type, le temps et le mode du verbe. لا تيرمينيزون هي change يعني كتغير على حسب لو تيب، واش بروميي ولا دوزيام ولا تخوازيام، وعلى حسب لو طون، واش بريزون واش باسي كومبوزي واش امبارفي واش، وعلى حسب لو مود، واش لو مود انديكاتيف ولا لو مود سبجونكتيف ولا. كتغير على حساب هادو ثلاثه، يعني على حساب لو تيب وعلى حساب لو طون وعلى حساب لو مود. الوغ مانتو نعطيو لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون اللي خصنا نعرفو. اما لو راديكال قلنا راه كيبقى ما كيتغيرش. برومي جروب. برومي جروب حنا ديجا قلنا بانه هو اللي كيسالي ب او ار. الوغ ملي كنعد داك او ار كنعوضها ب او، او اس، او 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 ان اس، او زد، او ان تي، او ان تي. وهاد لي تيرمينيزون اللي حسبناهم غادي نلقاوهم 9 وهما غاديين بالترتيب مع لي برونون بيرسونيل سوجي. يعني هاد الاو الاولى ديال جو، او اس ديال تو، او ديال إل، او اللي بعد منها ديال ال، او اللي بعد منها الثالثه ديال اون، او ان اس ديال نو، او زد ديال فو، او ان تي الاولى ديال إل افيك اس، او ان تي الثانيه ديال ال افيك اس. وهكذا غادي يكونوا سواء في الدوزيام ولا في التروازيام ديما بنفس الترتيب.
دوزيام جروب قلنا هو كيسالي ب ار، كنحذفو داك ار وكنعوضوها بنفس الطريقه بهادو اس اي تي اس 100 اس سي اس. تخوازيام جروب غادي نتكلمو هنا غير على ار او، لان الاخرين ديال واغ بار او ديال اي ار هادوك ما عندهمش قاعده محدده، كل واحد كيفاش كيتصرف. انما غادي نتكلمو على تخوازيام جروب ديال ار او، هي وماشي 100% تقريبا واحد 80%. كاينين دي فيرب منها اللي ما كتطبقش فيهم القاعده. اذا هنا كنحذفو ار او وكنزيدو اس، نعاود اس الاولى في جو، اس الثانيه في تو، الثالثه كما كنشوفو دارت ما نقاط، يعني ال حذفنا من ار او ما زدنا والو، ال حتى هي حذفنا ار او ما زدنا والو، اون حتى هو حذفنا ار او ما زدنا والو، نو حذفنا ار او زدنا او ان اس بحال البرومي جروب، فو او زد بحال البرومي جروب، il avec s e n t سي بحال البرومي جروب، و elle avec s e n t بحال البرومي جروب. الوغ هادو هما لي تيرمينيزون اللي كيختلفوا على حساب لو سوجي. مانتنو نتكلمو على لوتيليزاسيون، الاستعمال، لوتيليزاسيون دو بريزون، وقتاش كنستعملو لو بريزون. حنا دابا قبل عطينا قاعده او القواعد، دابا نتكلمو على وقتاش كيتستعمل. كيتستعمل في الحاله الاولى في اكسيون مومونطاني، يعني في واحد الفعل اللي هو اني ديال لو بريزون. يعني شنو اللي كندير انا في هذا الوقت ديال البريزون، ولا شنو كيدير هو في هذا الوقت البريزون، ولا شنو كيديروا نتوما في هذا الوقت ديال البريزون. نعطي اكزامبل، جو في مي دوفوار اون سو مومون، يعني اقوم بواجباتي الان في هذه اللحظه. اون سو مومون هذه اكسيون مومونطاني، يعني شنو كندير انا اون سو مومون. نيميرو 2 كتسمى اكسيون ابيتويال. اكسيون ابيتويال هي بحال العاده او شي حاجه معتاده، يعني كتكرر. بحال نقولوا ils partent en camping chaque année، يعني هما كيمشيو للمخيم كل سنه كل عام، هذه عندهم عاده كل عام كيمشيو، هذه كتدخل في اكسيون ابيتويال. يعني ولو اننا كنتكلموا على السنوات اللي فات غادي نستعملوا لو بريزون لانها عاده. نيميرو 3 اكسيون لوجيك، واحد الحاجه اللي هي منطقيه معقوله معروفه عند الناس كاملين كيختلفوش عليها. يعني لي زوازو سونفول او سيال، يعني العصافير تطير في السماء. كل شيء الناس متفقين بان العصافير تطير في السماء. هذا غير مثال، يعني اي حاجه اللي هي معروفه عند الناس كاملين وما يختلفوش فيه الا سولناهم عليها، هذه كتسمى اكسيون لوجيك. فوقتاش ما هضرنا على شي وحده فيهم كنديروها او بريزون. نيميرو 4 اكسيون هيستوريك، شي حاجه تاريخيه، يعني شي حاجه كتكون دازت وانا كنستعملها غير في لو بريزون. علاش؟ باش داك الانترلوكيتور ما يملش ويتبع معايا وكيكونوا اكثر من فراز وحده. l'aventurier décide d'atteindre la victoire، هو décide، il s'entraîne au début, fait les précautions nécessaires, affronte ses adversaires et se met au courant de tout ce que peut lui arriver. إذن هنا عطينا واحد التلخيص ديال واحد الخلاصة ديال واحد القصة ديال واحد المغامر، تكلمنا على دي فيرب عنده في دي فراز واستعملناهم او بريزون باش داك المخاطب اللي كنعاودو ليه ولا اللي كيقرا هادشي في شي كتاب ولا في شي ورقة ما يملش. اكزامبل، امثله. le verbe dessiner غنكونجيغي او بريزون. je dessine، احنا حذفنا او ودرنا او. tu dessines عاود درنا لا اس. il dessine او. elle dessine e. on dessine e. nous dessinons ONS. vous dessinez EZ. il dessine ENT. elle dessine ENT. deuxième groupe finir، حنا حذفنا اي ار ودرنا je finis IS. tu finis IS. il finit IT. elle finit IT. on finit IT. nous finissons عندها إسون. vous finissez عندها IC. ils finissent عندها IS. elles finissent عندها IS.
troisième groupe ديال RE attendre dessiner يعني يرسم finir يعني ينهي أو لا ينتهي attendre بمعنى ينتظر j'attends حنا حذفنا RE درنا S tu attends حتى هي S il attend حذفنا RE ما زدنا والو elle attend حتى هي ما زدنا فيها والو on attend ما زدنا فيها والو nous attendons ONS vous attendez EZ ils attendent ENT elles attendent ENT alors حنا عطينا هنا اكزامبل في البريمي جروب واكزامبل في الدوزيام واكزامبل في التروازيام ونقيسو عليهم اي فيرب الا كان بريمي جروب كيتكونجيكا بحال ديسيني الا كان دوزيام جروب كيتكونجيكا بحال فينير الا كان تروازيام جروب كيسالي ب ار او كيتكونجيكا بحال اتوندر نتمنى تكونوا استفدتوا معنا شويه الا استفدتوا معنا فضلا وليس امرا حاولوا ديروا جيم وديروا واحد التعليق كومونتي ملاحظه ولا داكشي اللي بغيتي ويرجى الاشتراك في القناه مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتمنى نكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.